نبداو بالبروميير شابتر اللي نعملو فيه الغابيل الكريستالوغرافي. اول حاجه اللي بغيتكم تعرفوا شنو هو ان ريزو، شنو هو ان ريزو كريستالين. يعني نعرفوا نفرقوا ما بين ريزو و ريزو كريستالين. نعتبر هنا عندي بزاف ديال لي كوب، بزاف المكعبات صغارين. دونك قلنا هنايا كاين بزاف ديال لي كوب. حنا نديو اي واحد حيتاش ما هادشي صراحه خصو انيماسيون 3 دي باش يبان مزيان. المهم الحق يعني نتوما شفتو داكشي في الكريستالوغرافي يجيكم، كنظن ما كاين شي مشكل مع التخيل اون 3 ديمونسيون. المهم هذه قلنا عامره تكون مكعبات، الثاني هنايا اخر يعني. المهم لانفينيتي هنايا كاينين بزاف مالينا. دونك هذا سي ان ريزو ياك. شنو هو ان ريزو؟ هو بكل بساطه انصومبل دي بوين، دي نود و ايدونتيك طبعا. و ملي كنهضروا على ان ريزو يعني هاد لي نود سو سون دي بوين. المهم هذا لي نود، هادي نود هادي نود هادي نود هادي نود اكسيتيرا. دونك هادو لي نود. عندو اصغر اليمون كاين هنايا ولا اصغر مكعب عندي هنا ياك، باش نجبدو واحد مفهوم. هادي الفيكتور ا، هنا الفيكتور بي، هنا الفيكتور سي ياك. دونك هادي سيت اون مايل بريميتيف. اشنو هي مايل بريميتيف؟ دونك قلنا اصغر مكعب عندي هنايا مشكل باغ دي 3 فيكتور ا و بي و سي، هذاك هو المايل بريميتيف. قلنا مايل بريميتيف هو لو بلي بوتي إليمون فورمي باغ دي 3 فيكتور ا و بي et C. وهاد لي فيكتور A و B et C ce sont des éléments d'une base primitive. هما العناصر ديال الباز بريميتيف. الباز بريميتيف ياك. دابا غندوزو ما كيبانش دابا غندوزو المفهوم الثاني اللي هو الريزو كريستالين. ريزو كريستالين شنو هو؟ بكل بساطة الريزو كريستالين هو ملي كيكون عندنا هاد لي نود هادو فيهم دي موتيف، ولي موتيف هما دي زاتوم اولا يقدروا يكونوا ايونات. المهم
ملي كيكون عندنا قلنا هاد لي نود اوكيبي باغ دي موتيف، كنرجعو نهضرو على ريزو كريستال. داكشي اللي كاين. دابا نشوفو لي ريزو دو برافي و نشوفو لي كاركتيرستيك ديالهم و شحال كاينين. المهم كلشي هنا انا قلت ديجا يعني عملتهم باش ما يديناش الفيديو وقت طويل. المهم لي ريزو دو برافي، لو ريزو دو برافي يعني caractérisé par stade de caractère A ou B ou C ou alpha ou bêta ou gamma. وهنا واحد الغومارك اللي مهمة بزاف، هي ان لونغل اللي كاينه ما بين A و B هي gamma، و لونغل اللي كاينه ما بين بي و سي هي الفا، واللونغ اللي كاينه ما بين سي او سي هي بيتا. ضروري هاد الترتيب هادو، يعني ما عندوش شي واحد يعني يمشي يعمل هاد الغاما هنا مثلا ولا الفا هنا. المهم ضروري نحترمو هاد الترتيب هذا. قلنا كاين إليكزيست 14 réseau de Bravais qui a 14. Ils sont aboutis de 7 systèmes cristallins. النتيجة ديال 6 ديال لي سيستيم كريستالين. كل سيستيم فيه ديمون. الحاجة اللي كتربط لي ما بين الريزو دو برافي و السيستيم كريستالين هو لو مود. كاينو كيف ما كنعرفو 4 لي مود. المود بي هو المود بريميتيف، لي زاتوم كيكونوا في لي سومي. المود اي هو المود انتيريورمون سونطري، يعني الموتيف كتكون اولا لاتوم كتكون في السونتر دو سيستيم. كاين المود اف مود افاس سونطري، لاتوم كتكون عندنا في السونتر، كيكونوا في لي سونتر دي فاس. كاين المود سي. المود سي هو مود افاس سونطري. هنايا الملخص ديال لي مود اولا لي 14 ريزو دو برافي. كاين بعدا قلنا 7 ديال لي سيستيم كريستالين. كاين الكيوبيك رومبويدريك اللي هو غندبرو في يعني في الثمانين ولا هادي كيرمزولو بالتريغونال اولا كيسميوها عفوا بالتريغونال. المهم بحال هادو، المهم لي جبرتو بحال كاين الاكزاغونال، كاين الكوادراتيك اللي هو عاوتاني التيتراغونال، وكاين الاورثورومبيك والمونوكلينيك والتريكلينيك. نبداو بالسيستيم كريستالين كوبيك. لي كاركتيرستيك ديالو هي ا كتساوي بي كتساوي سي، و الفا كتساوي بيتا كتساوي غاما كتساوي 90 درجه. هنايا هاد بعد لي كاركتيرستيك ضروري خصنا نكونوا حافظينهم. ما عندك حتى شي طريقه اللي يعني تعقل ولا شي حاجه، ضروري خصنا نحفظها حتىش مهمين بزاف في داكشي اللي ماجي. ضروري خصني نكون كنعرف هاد لي كاركتيرستيك هادو. هنايا قلنا عنده ا كتساوي بي كتساوي سي، و الفا كتساوي بيتا كتساوي غاما كتساوي 90 درجه. في 80 كتدبر عندك كيقول لك الكوبيك دو بارامتر ا و مثلا و الفا. يعني انت ديريكت خصك تعرف يعني ا كتساوي بي كتساوي سي. فهمتي؟ يعني اذا كان الانسان ناسي هاد العلاقه اللي كاين ما بين البارامتر، تقدر من يعني من الصيغه اللي غيحط لك بها التمرين تعرف بالحق ما خداماش دائما.
المهم كاين فيه المود بي و اي و اف. الرومبويدريك عنده الكاركتيرستيك ديالو ا كتساوي بي كتساوي سي، الفا كتساوي بيتا كتساوي غاما ديفيرون دو 90 دوغري. هنا يعني برودوي سكالير ما كيساويش الزيرو. اذا عملنا برودوي سكالير د ا مع بي، الفيكتور ا مع الفيكتور بي غادي لنا ديفيرون دو زيرو، حيتاش ما عندناش بحال هنايا الكوسينوس د 90 اللي هي زيرو هنا. المهم هذا فيه المود بي. الاكزاغونال عنده البارامتر ديال الكاركتيرستيك ديالو ا كتساوي بي ديفيرون دو سي، و الفا كتساوي بيتا كتساوي 90 درجة، غاما 120. المود اللي فيه هو المود بي. الكوادراتيك اولا التيتراغونال ا كتساوي بي ديفيرون دو سي، الفا كتساوي بيتا كتساوي غاما كتساوي 90 درجة. و لي مود لي في بي و اي. و الاورثوغومبيك عندنا ا ديفيرون دو بي ديفيرون دو سي، و الفا كتساوي بيتا كتساوي غاما كتساوي 90 درجة. و لي مود هذا فيه كلشي، فيه بي و اي و اف و سي. المونوكلينيك عندنا ا ديفيرون دو بي ديفيرون دو سي، الفا كتساوي بيتا ديفيرون دو 90 دوغري، و بيتا كتساوي الفا كتساوي غاما تخالف 90 درجة، و بيتا كتساوي 90 درجة. و لي مود كاين مود بي و المود سي. و اخر واحد هو تريكلينيك. لي كاركتيرستيك ديالو ا ديفيرون دو بي ديفيرون دو سي، و الفا ديفيرون دو بيتا ديفيرون دو غاما ديفيرون دو 90 درجة. و لي مود فيه المود بي. دونك نحسبوهم: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. دونك هما هادو لي 14 réseaux de bravé. كاين يعني كاينين في 7 لي سيستيم كريستالين: كوبيك، رومبويدريك، هكزاغونال، كوادراتيك، اورثوغومبيك، والمونوكلينيك والتريكلينيك. قلنا هادو ضروري للحفظ. ما عندك لاين منا. ودابا نشوفو لي زاكس و لي بلون دي السيمتري. وهنايا حتى لخصت فيها، عملت فيها حتى يعني داكشي اللي كنا شفنا اللي كاين في هذا الجدول هنايا راه كاين، حطيته هنايا باش حفظوا في هذه احسن. يعني هنايا غتعرفوا لي بلون و لي زاكس دي سيمتري، وتشوفوا لي كاركتيرستيك دو كل سيستيم كريستالين، و لي مود اللي فيه حتى هما حطيتهم طبعا. المهم نبداو باول سيستيم كريستالين كوبيك. قلنا عندنا لي كاركتيرستيك ديالو ا كتساوي بي كتساوي سي، الفا كتساوي غاما كتساوي الفا كتساوي بيتا كتساوي غاما كتساوي 90 درجة. وهنايا هادي كيرمز لها الاستاذ بهاد الكتاب هادي. المهم بحال باش يبين لونغ اللي كاينه ما بين ا و بي و ا و سي. المهم الزاويه اللي كاينه بيناتهم كيعمل سكالير بي كتساوي بي سكالير سي كتساوي ا سكالير سي كتساوي 90 درجة، حيتاش الكوسينوس ديال كتساوي زيرو عفوا، حيتاش الكوسينوس ديال 90 هي زيرو. دونك الكوبيك عنده 3 ديال اكس ا4. الاول كيجي من هنا السونتر ديال الفاس الفوقانيه مع السونتر ديال الفاس التحتانيه، يدوز من هنا. الثاني
من هنا السونتر ديال الفاس اليسرية مع اليمنية، والثالث من هنا السونتر ديال الفاس هادي القدام مع السونتر ديال الفاس اللي كاينه هنايا اللور. وعنده 6 لي زاكس A2. لي زاكس A2 هما اللي كيمشيو من النص د هاد لاغيط هذا هذا، ومن هذا لهذا المهم كيدوزو من المنتصف د هاد الاضلاع اللي كاينين ياك. ومن هنا هاد السومي هذا لهذا، من هذا لهذا. دونك قلنا هنا 1 ها 2 ها 3 ها 4، وهنايا هذا 5، واللي ما جينا هنا هذا 6. يعني 6 الاكس A2، وعنده 4 لي زاكس A3 كيجمعنا مع ها 1 هنايا من هاد السومي هذا لهذا، الثاني من هذا لهذا، الثالث من هاد السومي هذا لهذا، والرابع من هاد السومي هذا لهذا اللي هنا. دابا هادو لي زاكس دو سيميتري ياك. باش ندوزو من لي زاكس دو سيميتري للبلون كنعملو لا سوم دي زاكس بير. المهم هي بوغ سافوار لي بلون دو سيميتري كنعملو لا سوم دي زاكس بير، يعني المجموع ديال لي زاكس الزوجيه اللي كاينه يعني اللي كيقبل هذا السيستيم كريستالين. فحال مثلا دابا هذا عنده هنايا هذا لي زاكس A3 هذا فردي ما عندوزهمش، يعني هذا 4 هادو مشاو. عنده هنايا 6 A2 هذا زوجي A2، و3 ديال A4. دونك سيغما كتساوي 6 ديال A2 بلس قلنا 3 ديال A4 حتى هذا زوجي وهذا زوجي. دونك عنده 9 سيغما. كنرمزو لها هيدا ليه شحال ديال لي بلون دو سيميتري كاينين. ندوزو سيستيم كريستالين الثاني هو عفوا هنايا قلنا لي مود كنا شفناهم قبيله. مود فيه مود بي ومود اي والمود اف. الثاني غنشوفو الكوادراتيك، سيستيم كريستالين كوادراتيك. قلنا عنده لي كاركتيرستيك ديالو هي كتساوي بي ديفيرون دو سي، يعني تكون هنا بي هنايا متساويين و سي ها هي مختلف عليهم طويله. الفا كتساوي بيتا كتساوي غاما كتساوي 90 درجه، يعني الزاويه اللي كاينه هنايا وهنايا المهم 90 درجه. قلنا لي زاكس دو سيميتري اللي كاينين فيه كاين 1 ديال A4 و 4 A2. 1 A4 ها هو السونتر ديال الفاس الفوقانيه السونتر ديال الفاس السفلانيه، و 4 A2 هاد الميليو داغيط هذا يعني النص ديالو النص ديال المنتصف هذا كيدوز من هنا عاود من هنا ياك. ها 2 و 2 اخرين. هاد السومي هذا عندنا واحد لاكس سيميتري، من هاد السومي هذا كاين ان اكس دو سيميتري A2. لي بلون دي سيميتري سيغما كتساوي قلنا كنعملو المجموع د لي زاكس دو سيميتري بير. سيغما كتساوي 1 A4 يعني بلس 4 A2 اللي هي 5 سيغما، يعني عنده 5 ديال لي بلون دو سيميتري. و لي مود اللي كاينين فيه هو المود بي والمود اي. التروازيام سيستيم كريستالين اللي عندنا هو الاورثورومبيك. لي كاركتيرستيك ديالو هما A ديفيرون دو بي ديفيرون دو سي، الفا كتساوي بيتا كتساوي غاما كتساوي 90 درجه. لي زاكس دو سيميتري اللي كاينين فيه عنده 3 A2، واحد من هذا السونتر د الفاصاد الفوقانيه من السونتر د الفاصاد السفلانيه اللي زمننا، وهذا عاود السونتر د الفاصل اللي القدام مع السونتر د الفاصل اللي كاين اللور،
والسونتر ديال الفاصل اليمين اليسار مع السونتر ديال الفاصل ديال اليمين. 3 ديال A2. باش لي بلون دو سيميتري قلنا سيغما كتساوي 3 A2 حتى هما اللي كاينين بيغ 3 سيغما. دونك عندو 3 ديال لي بلون دو سيميتري. لي مود اللي كاين في الاورثوغومبيك هو المود لي مود كاملين مود بي و اي و سي و اف. الكاتريام سيستم كريستالان اللي عندنا هو الاكزاغونال. لي كاركتيرستيك ديالو هي ا كتساوي بي ديفيرون دو سي. الفا كتساوي بيتا كتساوي 90 درجة. غاما كتساوي 120. لي زاكس دو سيميتري عندو واحد اسيس كيدوز من السونتر ديال الفاصل الفوقانية مع من السونتر ديال الفاصل السفلانية. و 6 د A2 واحد. المهم من كل سومي من هاد السومي هذا لهذا واحد، من هذا لهذا جوج، من يعني هنايا كاين هاد السومي هذا وهذا وهذا 3 يعني يقابلهم هذا وهذا وهذا. و المنتصف دلاغيط يعني هاد لاغيط هذا المنتصف ديالو ديوه هنا عند هذا وهذا عند هذا هي 5. وهاد لاغي هذا هي 6 يعني عنده 6 ديال A2. لي بلون دو سيميتري سيغما كتساوي 1 A6. قلنا البلون دو سيميتري كنعملو لا سوم دي زاكس بيغ دو سيميتري. 1 A6 بلس 6 1 A6 بلس 6 A2 اللي هي 7. عندنا 7 ديال لي بلون دو سيميتري. المود اللي فيه هو المود بي. موراها نشوفو تريغونال اولا رومبويدريك. لي كاركتيرستيك ديالو ا كتساوي بي كتساوي سي. الفا كتساوي بيتا كتساوي غاما ديفيرون دو 90 درجة. لي زاكس دو سيميتري اللي فيه عنده 1 A3 ياك و 3 A2. ثلاثة 1 A3 و 3 A2. لي بلون دو سيميتري قلنا كنعملو للصوم لي زاكس بيغ. هي عندنا هنا لي بيغ هما كاينين A2 هذا ما يدخلش. 3 A2 يعني 3 ديال لي بلون دو سيميتري. والمود اللي كاين فيه هو المود بي. موراها ندوزو المونوكلينيك. المونوكلينيك لي بارامتر ديالو هما A ديفيرون دو B ديفيرون دو C. الفا كتساوي غاما كتساوي 90 درجة. المونوكلينيك بيتا. المونوكلينيك الفا كتساوي بيتا الفا كتساوي غاما ديفيرون 90 درجة. و بيتا كتساوي 90 درجة. قلنا لي زاكس دو سيميتري اللي فيه واحد لاكس سيميتري اللي هو A2 يعني النوع A2. لي بلون سيميتري حتى هو كاين واحد حتىش عندنا واحد اكس زوجي. لي مود اللي فيه هو المود بي ومود اف. واخر حاجه عندنا تريكلينيك. لي بارامتر ديالو A ديفيرون دو بي ديفيرون دو سي. ولي زونغل الفا ديفيرون دو بيتا ديفيرون دو غاما ديفيرون دو 90 درجة. لكل اونغل مختلفة على الاخرى. و لي مود اللي كاينين فيه كاين المود بي
و لي زاكس و لي بلان دو سيميتري ما عندوش. باش نتاكد من هذا التريك لينك لي زاكس و لي بلان دو سيميتري ديالو